أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تخت نمبر اول حروف مفردات. الف ألف با با تا تا ثا ثا جيم جيم حا حا خا خا دال دال ذال ذال را را زا زا سين سين شين شين صاد صاد غاد غاد قا قا غا غا عين عين غين غين فا فا قاف قاف كاف كاف لام لام ميم ميم نون نون واو واو ها ها همزة همزة يا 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 يا